السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا غادي نشارك معكم السردين كيجي بحال الا مقلي وهو غير مشوي في الفران، كيجي رائع البنات، مقرمش من برا وكيجي لذيذ وطري من الداخل. المهم خليكم معايا ان شاء الله. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ب j'aime الفيديو وتشتركوا في القناة partage. شكرا للمتتبعين. بالنسبة للمكونات عندي هنا 1 كيلو ديال السردين البنات اللي نقيته حيت ليه السنسول والقشره ديالو، يعني منقي مزيان كما كتشوفوا ما فيه يعني حتى شي حاجة. المهم كيبان جديد البنات. عندي هنا شوية ديال جوج دروس ديال الثومه، القزبر والمعدنوس مقطعين، عندي نص حامضه معصره، وعندي الكمون والخرقوم وفي العطريه كما قلت لكم شوية د الملح وشوية ديال السكنجبير. التحميره يمكن لكم تزيدوها والابزار حسب الرغبة ديالكم. المهم ديروها بهاد المكونات اكيد غتعجبكم الوصفة، كيجي لذيذ البنات، يعني صحي 100%. يعني كما قلت لكم كيجي بحال الا مقلي، يعني بهذه الطريقة اللي درت ليه هو راه غير في الفران، هو غير طايب غير في الفران وكيجي لذيذ بزاف. المهم كنجيب السردينه ديالي كندير ليها هكا، يعني بحال اللي يعني ما كنعمرهاش بزاف بالشرموله، يعني كتكون غير خفيفة وفي نفس الوقت يعني هازه الشرموله اللي درنا. المهم ما كنكثرش منها، كيجي لذيذ البنات. جربوا بهذه الطريقة وهاد المقادير اكيد غادي يعجبكم ان شاء الله، وغترافقوه مع الشلاضه ديال الروز ولا الشلاضه ديال المطيشه المغربية مع البصله والفلفله. كتجي يعني كيجي اما في الفطور اما في عفوا اما في الغداء اما في العشاء، كيجي يعني كتجي يعني الماكلة ديالنا كاملة متكاملة، خصوصا كما قلت لكم طيب في الفران كيجي صحي 100%، والمقادير خفاف والعطريه ما كنكثرهاش البنات، يعني ماشي بالضرورة نكثروا العطريه حتى تكون السردينه ديالنا عامرة، لا ديروا ليها غير هكا خفيف كما قلت لكم كيجي رائع. المهم كيجي جربوه ان شاء الله كما قلت لكم بهذه الطريقة، اكيد غادي يعجبكم وتردوا عليا تقولوا لي غير دعوات الخير، يعني غير دعيو معنا هذا واشتركوا في القناة وديروا j'aime وصافي. المهم كما قلت لكم كنكمل هاد الكمية اللي عندي، كنجيب واحد شوية ديال الدقيق الفينو، من احسن الفينو البنات. المهم هاد الكمية كملتها وكنلصقهم كل جوجات كنحطوهم هكا. اسمحوا لي انا ما درتش السيبوره، درت غير كنصور بيدي واحد اليد كنعمر بها سميتو، علاش داكشي التصوير شفتو ماشي بزاف، يعني ما قدتش الكاميرا. المهم قبلوا عليا. المهم ما عرفتوش شنو درت. صافي كنجيب اللاطه ديالي اللي غلفتها بواحد الورقة اللي كيدخل الفران، صافي استفت هادو اللي قلت لكم درتهم في الدقيق الفينو. كيجي علاش الدقيق الفينو البنات كيجي مقرمش، يعني ملي كطيب كيجي رائع. وكنجيب واحد شوية ديال الزيت النباتية غير من الفوق، ماشي بالضرورة البنات لحقاش هو جديد فيه الزيت ديالو رائع، يعني ماشي بالضرورة ديروا الزيت ملي كديروا هذا القاع ديال الفران. صافي كندخلهم الفران على درجه 200 من الفوق ومن التحت. ملي كيطيبوا كنخرجوهم البنات واحد 15 دقيقة كيطيبوا، يعني ما نغفلوش عليهم، كيجيو بحال هكا البنات، كيجيو رائعين يا سلام. طلق الزيت ديالو كما كتشوفوا بالصحة والراحة. نتمنى تجربوه، الى عجبكم j'aime للفيديو، اشتركوا في القناة فضلا، بارطاجيو لي القناة. السلام عليكم حتى الوصفة الجديدة ان شاء الله.